اخيرا اخيرا يا مغاربه، العقدة تهرست والتاريخ تكتب من جديد في الرباط. الف مبروك علينا، المنتخب الوطني قهر الكاميرون ب2-0 ورجعنا المربع الذهبي من الباب الكبير. هذا الفوز message لافريقيا كاملة باللي الكاس هاد المرة ما غاديش يخرج من دارنا. الماتش كان صعيب والأعصاب كانت محروقة، لكن وليد الركراكي والدراري كانوا رجال. من الدقيقة الأولى نساو التكتيك ولعبوا بالقلب، كلاو ال terrain ماكلة. الهدف الأول جا في وقته، إبراهيم دياز الساحر ديالنا كمل الإبداع ديالو وسجل بطريقة كتبين باللي هو من كوكب آخر. ومن بعد فاش الكاميرون بغات ترجع، جا الرد القاتل من الصيباري، بوم، هدف الاطمئنان، هدف اللي سكت الكاميرون وخلى أسود الأطلس هما اللي حاكمين الغابة. علاش هاد الفوز كيبكي من الفرحة؟ حيث لسنوات الكاميرون كانت هي الغول ديالنا، العقدة اللي ديما حابسانا. لكن اليوم الجيل الجديد قال كلمته، الماضي مشى وحنا ولاد اليوم. بونو كان حيط، حكيمي قائد حقيقي، وكل لاعب حط الريه ديالو في ال terrain. هاد الفوز رد الاعتبار وفكرنا باللي المغرب فاش كيلعب في ارضه حتى قوة ما تقدر توقفه. دابا الحلم كبر، باقي لينا غير جوج خطوات ونعانقوا الذهب. الخصم الجاي غادي يلقى قدامه جيش احمر ما كيرحمش. مبروك للشعب المغربي وديما مغرب. إلا فرحك الفيديو دير like وبارطاجيه مع صاحبك الودادي ولا الرجاوي، حيت اليوم كلنا مغاربة. نتلاقاو في الفيديو الجاي، تهلاو. واش انت واعر في التوقعات؟ ماتش اليوم فيه الفلوس. الموقع في ال bio داير بونوس 100%. حطيتي 200 درهم كيعطيوك تلعب ب 400 درهم. ما تضيعش الفرصة، الرابط في ال bio وطريقة التسجيل سهلة مهله.